هذا هو الفيديو السادس حول إنشاء الكون على قناة منظور ديسكفري. أصدقائي، مقاطع الفيديو القادمة لدينا هي فيروس كورونا. فيروس كورونا فيروس خطير للغاية، كل إنسان لديه علاج له. شارك هذه الرسالة لإنقاذ حياة شخص ما. في خلق الكون، سيتم الكشف عن العديد من أسرار الكون. سيثبت القرآن في ضوء أحاديث الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم ونهج البلاغة، وبدليل عملي قوي أن الأرض ثابتة. تدور السماء كلها، بما في ذلك الشمس والقمر والنجوم والكواكب حول الأرض. من ماذا صنعت السماوات؟ الشمس أصغر بكثير من الأرض. كيف تتشكل المد والجزر؟ جذب القمر أم مشروع المحيط؟ سوف تتفاجأ بمعرفة هذا. ماذا سيحدث للأرض إذا كانت الشمس كبيرة؟ ما الغازات الموجودة في الشمس؟ اكتشف أي كوكب توجد عليه حياة؟ هل تعلم أن الإنسان سيمشي يوما ما على كواكب المجموعة الشمسية ويعود إلى الأرض؟ لماذا الحيوانات مقيدة بالطبيعة؟ هل تعاني الطيور والحيوانات بنفس قدر معاناة البشر؟ هل يعبدون الله؟ الطيور الصديقة لا تعبد الله فقط، ولكن بعض الطيور تؤدي أيضا التهجد. الأصدقاء، يوجد مثل هذا الطائر على الأرض. حتى الحرارة الشديدة والبرودة لا تفسد هذا الطائر، فهو يعيش حياته كلها تحت السماء المفتوحة. أحداث غريبة في حياة الفراشة. وبيئة الحشرات المتغيرة الألوان، قدرة استنشاق شمس وإنتاج عسل النحل تزيد آلاف المرات عن قدرة الإنسان. ما هو السبب الحقيقي وراء خوف الكائنات الحية من البشر؟ شاهد كل ذلك على قناة منظور ديسكفري.